أنت ليش خايف؟ أنت ليش تخاف؟ ليش تخاف من المستقبل؟ أنت خايف ليه؟ أنت في أمر الله. خايف ليش؟ رزقك بيده، ولن تموت نفس حتى تستكمل رزقها، وفي السماء رزقكم وما توعدون. أنت خايف ليش؟ قدرك بيده، حفظك بيده، سلامتك بيده. خذ بالأسباب الأدعية الشرعية، تحصن وأنت في تدبير العزيز الحكيم. لا تخاف، لست أنت الذي تمنع الأقدار عن نفسك، فأقدار الله جارية. الطائرات الطائرة والقطارات العابرة والسفن الماخرة والسيارات العابرة كلها بأمر العزيز الحكيم. هو الذي يحفظ، لكن أنت احفظ الله حتى تحفظ. ليش خايف؟ ليش خايف على أولادك؟ من الذي تولاك أنت؟ من الذي كفاك؟ من الذي أعطاك فجعلك ذا عيال بعد أن كنت طفلا صغيرا عاجزا عن تنظيف نجاسة نفسك؟